للموت ما ننسى الحسين، للموت ما ننسى الحسين. 1400 سنة حب الحسين يتجدد بداخلنا. هلا بنات، شو اخباركم؟ هلا متابعيني. اليوم سويت ثواب للإمام الحسين، سويت الحلاوة الشكلاتية وسويت شرك أو خلية نحل بدون حشو. جبت كيسين حليب وسويت شيرة، وتعرفون الحلاوة الشكلاتية أنا هم نزلتها قبل فترة بالقناة، فهذا ثواب كلش حلو وخفيفة، يعني ترغبها الكبار والصغار. وقدمتها وسويت شرك على طريقة سمسم للمعجنات، بس ما صارت مثل سمسم لأن هواي اكو ظروف منعتني تصير نفسها، ويعني حتى نسيت امسحها على وجهها بيضة، وكنت مستعجلة يعني، وتعرفون بعد واحد مستعجل وقراية وهوسة. وإن شاء الله يا رب واصل، والله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. يعني هواي اكو بنات تقول أنا ما عندي، ما أقدر أسوي مجلس. حبيبتي الملاية 10 أو 5 أكو بين ياخذن، وأي شي متوفر عندك بالبيت تقدرين تسوين، يعني أشياء من البيت. هسه أنا هذا يعني الشرك والصمون سويته من البيت على طريقة سمسم من الكيك. أخذت كيلو طحين وحليب وكوب شكر وماي ودهين وخلطت العجينة، بس من شنقتها ارتاحت ساعة يلا شويتها. هاي مشترياتي، اشتريتهن قبل فترة، يعني قبل يومين هيجي. إن شاء الله يا رب ينال إعجابكم هذا الفيديو. اشتريت مشتريات للسيدة رقية، وهاي الحذاء كامون كلش حلوة اشتريتها لبنتي. وهنا بديت أسوي وأكيس أكياس توزيعات للسيدة رقية. اشتريت يعني التراجي والقراريص هواية، فبنات كلش تحب هاي، الأطفال كلش يحبون الأكياس والتوزيعات. واشتريت يعني أشياء بسيطة وحلوة، وإن شاء الله يا رب ينال إعجابكم هذا الفيديو، ولا تنسوني من الدعاء.